There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, if I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كيف صبحتوا؟ كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنىكم تكونوا دائما بصحه جيده، ويلقاكم هذا الفيديو في تمام العافيه. فيديو جديد ونهار جديد البنات، مرحبا بكم معايا في قناتي اللي هي قناتكم. ان شاء الله كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم البنات. بديت معكم يعني الفيديو من الصباح. جينا من بحر البنات، مدينه طنجه، بحر ديال سيدي قاسم اللي جا يعني قريب من كزنايا. انا قريب لي بزاف. صراحه لحد ما فتحنا شي محل قلنا نخرج شويه نبدلوا الجو شويه على بالي نلعبوا هيدا. وصافي البنات، بالنسبه للبحر صراحه جبرناه عامر. جينا مع داك ال11 هيداك مع ال11 وجبرناه عامر مع الحد. وفي العشيه زاد عمر تبارك الله، يعني عمر بزاف، وكان ما كانش الشرقي، كان الجو مزيون. وصراحة صافي كنصوركم هنايا بعض اللقطات كما شفتوا يعني في اول الفيديو صورت معكم. صافي يعني جبنا يعني هدايا والنذر كما قلت لكم. مع الحرارة تبارك الله، صراحة مدينة طنجة الحرارة هاد اليومين بزاف بزاف. وصافي جينا نبردو شوية البنات بالما نتوما عارفين، يلعبوا الوليدات شويه هيدا ونطيروا القنط. رجعوا عاوتاني ان شاء الله غدا نفتحوا المحل ديالنا. ايوا هذا ما كنصوركم هنايا بحر. صراحه ما كيعجبنيش يا البنات ملي كيكون فيه هاد حنا كنقولوا الخز، كتشوفوا التالي ديالو، التالي تبارك الله عامر بزاف وما كيعجبنيش. انا ما عمتش يعني في هذا النهار هذا صراحه كيعجبني بحال يكون صافي، هو ما كاينش هايج، وانما هذا الخز اللي فيه انا صراحه ما كيعجبونيش.
حتى نادر كيخاف كان منهم. بقى شويه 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 عاد كيلعب في التالي مع هدايا. وصافي يا البنات، صراحه قلت لكم الجو مزيون بزاف وهانتوما كما كتشوفوا شتي ديك ملي كتجي ديك الموجه كيخرج داك الخز، صراحه ما كيعجبنيش انا بحر هيدا، كيعجبني من داخل كيكون صافي. ايوا الحمد لله. مهم ما علينا البنات، الحد اللي ما يجي ان شاء الله ديك الساعه نمشيو شي بحر اخر. صراحه على قلبي نمشي لازايلا، كتعجبني ازايلا بزاف. باقي ما كتبش، كنا كنقول نمشيو انا وماما واختي، باقي ما كتبش. ايوا وصافي يا البنات، نخليكم تكملوا الفيديو حتى الاخير. صورت معكم هي بعض اللقطات. الصراحه كان التليفون ديك الساعه تطفالي يعني جوج تليفونات تطفاولي، ما بعطيتو ما جوات كيفاش نصور. صورت غير في الاول شويه. صافي يا البنات، يعني كنا تغدينا ومن بعد المهم مشينا فحالنا، يعني مع كاين تما الالعاب. هاد العام هذا عادك شفتم، العام اخر ما كانش فيه الالعاب ديال العواول. صراحه داكشي مزيون حتى شي نهار الا رجعنا ان شاء الله يا ربي ديك الساعه نوريكم هذيك البلاصه. كاين الناس اللي في مدينه طنجه، يعني في بلاصه فين انا، يعني في كزنايه ولا يعني بوخالف ولا مجمع مرجان. صراحه ديك البلاصه عملوها له مواعره. هي ما كانتش ديك البلاصه هيداك، يعني حتى يعني صلحوها، عملوا فحال الرياض فحال المهم الالعاب بزاف، يعني داك الاتجاه كامل فيه الالعاب. صراحه كان كخصني نصور ولكن ما صورتش، ان شاء الله مره اخرى ان شاء الله يا ربي. الحراره يا البنات، والله العظيم لا كنمونتي الفيديو، كنمونتي الفيديو يا البنات نهار اللي صورته، يعني نهار الحد. المهم خصني ننزلو، اما ينزل يعني اليوم ولا حتى غدا ان شاء الله الاثنين وننزل لكم. هانتوما البنات بحر ما كنصوركم نادر، انا نادر العام اللي فات ما كاينش الرمل كيبغي يسطن فيها، كان كيبقى يبكي بزاف. ولكن هاد العام هذا شويه شويه مع هدايه، يعني كيدخل بدا كيزعم شويه. انا ما كنخليهمش يدخلوا لداخل، هديه كتزعم، هديه كتشوف باها دخل صافي كتبغي زعما تتبعو شويه شويه. كنقول لا انا جلسي في التالي البحر ماشي اللعب، كنخاف بزاف منه. ايوا هذا ما كان البنات، نخليكم تكملوا الفيديو ان شاء الله. ما تبخلوش عليا بواحد اللايك والاشتراك في القناه البنات باش يوصل دائما الجديد. كنتمنىكم ان شاء الله تدعموا هذه القناه. ما عرفتش القنوات اصلا اللي كنشوف انا، القنوات اللي ما كيبانوش هما اللي ما كيطلعوش قليل، هيدا اللي كتجبر يعني مورات القناه، يعني ما كتبانش ويعني عندها شويه ديال المشاهده. صافي يا بنات رجعت في موطعي البنات جلس. وصافي هدايا والنادر مع باهم، عييت انا واقفه تما وقلت صافي نجي. عندهم التالي، هاد البلاصه هادي عندها التالي كبير بزاف وانا ما كيعجبني يكون قريبا يعني التالي البحر باش كيكونوا يعني وليداتي على عيني. وها نادر باه كخصو يدخلو وما كيبغيش. وصافي يا البنات، نخليكم تكملوا الفيديو هنايا. دمتم في امان الله، كنتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا، يعني كنبغي نشارك معكم الصراحه اليوميات ديالي، اي حاجه عملتها ولا خرجت لشي مطاع ولا شريت شي حاجه ولا هادي كنبغي يعني نبارطاجيها معكم. ونخليكم الى فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم البنات، ما تبخلوش عليا كما قلت لكم، ونخليكم دمتم في امان الله. السلام عليكم. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would.